हमारे मिस्री मेहमानों में से सैयद कुर्रा मिस्र शेख कारी अलबकरी कारी आदिल अल्बाज। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. لا يسمعون حسيسها لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم. الله نعم ما شاء الله ما شاء الله. هذا يومكم هذا يومكم الذي كنتم توعدون. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده. اللهم اشرح صدرك. بارك الله في لسانك. كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا وعدا علينا إنا كنا فاعلين. إن الذين سبقت لهم
ما شاء الله شيخنا تغنم وترنم ما شاء الله، والشباب ما شاء الله. الله يبارك فيك. لا يسمعون حسيسها جدا جدا ما شاء الله يفتح عليك. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون لا يسمعون حسيسها. يا شيخنا ما شاء الله، الله يكرمك في القرآن. ما شاء الله حلو حلو ما شاء الله، كده كده. لا يسمعون حسيسها الله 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 الله. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم. الله يا سيدنا، هذا يومكم. الله الله. الله يفتح عليك. نورت قلوبنا. اللهم اشرح صدرك. عدل نورت قلوبنا. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب. نعرہ تکبیر، عظمت قرآن، شان قرآن. اللهم اشرح صدرك. يفتح عليك. ساری عادل الباس ہے. बहुत खूब बहुत खूब. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيد.
गरम पानी है كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا وعدا علينا وعدا علينا وعدا علينا إنا كنا فاعلين. سبحان الله. جرم حار الله يسمع. هذا صحيح. هذا صحيح. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. ما شاء الله. سبحان الله. ليس منا من لم يتغنى بالقرآن. ما شاء الله. ما شاء الله. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما شاء الله. बहुत खूब. أجملت وأحسنت. جدا افتح عليك. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة. كذبت ثمود وعاد بالقارعة. عادل الباز القاري عادل الباز. شيخ عادل ويقول أنت ممتاز اليوم جدا إن شاء الله. يقول أنت ممتاز اليوم إن شاء الله. ما أحسن تلاوة اليوم يوم. إن شاء الله.
بسم الله الرحمن الرحيم الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة كذبت ثمود وعاد بالقارعة سبحان الله आज की शेर की तारीखी तिलावत है, तारीखी तिलावत है आज। शेर अल्लाह यल्यौम माशाअल्लाह ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह बिस्मिल्लाह यर्कीका मिन कुल्ली शै यु'धी बिस्मिल्लाह نعم نعم بسم الله الرحمن الرحيم الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة كذبت ثمود وعاد بالقارعة كذبت ثمود وعاد بالقارعة أنت سيد القراء هذا حار حار ما شاء الله मरकज़ इब्न कासिम की महफिल हर साल ही कमाल होती है। ये जमानी साहब का खुलूस है। यहाँ पर कुरान की आबियारी 30 साल से हो रही है। हमारे उस्ताद कारी बिलाल सर की तशरीफ फरमाए, दुआएं कर रहे हैं। यहाँ के सबसे पुराने उस्ताद हैं, उस्ताद हुफ़ाज़ हैं। अल्लाह की उम्र में बरकत दे। आमीन आमीन। فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية
وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها عليهم 7 ليال. ما شاء الله की कसम क्या कमाल बढ़ रहा है यकीन तेरे दिल चीर रहा है यकीन सुभान अल्लाह ما شاء الله سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية. عليك الله يبارك فيك بارك الله فيك. فهل ترى لهم من باقية وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية. صدرك بارك الله في لسانك وعينك وقلبك أنت سيدنا وجسدك الله يبارك فيك. أهلا في باكستان مرة أخرى و3 وربع إن شاء الله. فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة فيومئذ وقعت الواقعة. يا كنان يا بابا جدا جميل. وانشقت السماء فهي يومئذ واهية والملك على أرجائها
ربك فوقهم يومئذ ثمانية الله يومئذ تعرضون يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية حسابية ما في مشكلة اللهم إن شاء الله إن شاء الله. فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. الله يبارك فيك. فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا كلوا واشربوا هنيئا كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. صدق الله العظيم.